جيت من مدينة بركان باش نحضر المقابلة النهائية اللي تجمع ما بين فريق الوداد البيضاوي والأهلي المصري، وباش ما تفوتنيش الفرصة إن شاء الله بغينا نديروا التكرار ديال كأس العالم كما فرحنا وليد الركراكي. بغينا اليوم إن شاء الله الوداد تفرحنا ويديو اللقب الثاني على التوالي إن شاء الله. وللإشارة هذا هو النهائي الرابع اللي حضرت له، ديبلاسمون من بركان حتى لكازا. كنبغي ندير تحدي لان اعاقه وكتضرب واحد المسافه ديال 800 كيلومتر تقريبا باش كتجي من بركان حتى لكازا، وفي الترونسبور يعني شويه صعيبه حتى على الانسان العادي، فما بالك على الانسان اللي هو من ذوي الاحتياجات الخاصه. ولكن يعني كنبغيو نبينوا حتى للناس الصحاح بان راه ذوي الاحتياجات الخاصه حتى هما عندهم قدرات يعني بحالهم بحال الناس الصحاح او لا اكثر، لان كما قلت لي بان واحد صحيح غادي تجي له المسافه صعيبه والمساله صعيبه، ولكن واحد اونديكاب كتجي له المساله سهله. وحبا في الوداد وحبا في الفرق المغربيه ماشي مشكل.